السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ ما حطيت لكم والو البارح، والله الا داو ليا 4000 ساعة حيدوها ليا، وخاصني زعما نكافح باش نرجعها، ولكن راه ما عنديش الجهد. البارح مشيت للطبيبه، ما ساليتش بكري وما ما لقيتش كيفاش نصور معاكم. على وديت هذه اللي في عنقي وعطاتني التحاليل، ها هما جوج تحليلات خصني نديرهم ديال الدم باش يعرفوا شنو هي هذيك. عندي جوج تحليلات ها هما، وعطاتني غير جوج كينات، هي قالت لي calmer بهم حتى ترجعي عندي ان شاء الله وعاد نشوف شنو كاين. البارح مشيت دوزت وما ما قديتش، والله ما قديت. جيت مع جيت مشي خرجت من هنا بكري وما ساليت حتى لينا وقت، ما جيت حتى المورا الوقفة. ملي مشيت بغيت ندير التحليله قال لك شربتي الدواء وصافي. قلت الغدا على حساب اليوم. عاوتاني اليوم مني خرجت، راه عارفين اليوم السبت، نسيت شربت الدواء عاد خرجت. نهار الاثنين ان شاء الله راه غادي نهار الاثنين ان شاء الله راه غادي نديرهم ان شاء الله وغنمشي. تنتمنى ما تكونش شي حاجة يا ربي، وتنتمنى يا ربي يا ربي ما تكون حتى شي حاجة خايبة ان شاء الله. الله يسهل عليكم ويسهل على الجميع. شوفوا تهضر، خليني نهضر امير، خليني نهضر. ايوا هادشي اللي كاين، وسمحوا لي بزاف والله. تنتمنى نقدر ندير لكم في العشية شي live، قالوا لي ال live راه تقدري ترجعي فيه السوايع، نقدر ندير لكم ان شاء الله شي live ان شاء الله يا ربي. غتقطع لي الورقة ديال الطبيب. وصافي قلت نحط معكم دابا شي فيديو، كنت نجي نهضر معكم شوية الا قبلتوا عليا، الا توحشتوني بغيتو تشوفوني. وغندير معكم واحد الزيت، جبت اليازير بزاف وبغيت نصاب معكم زيت. هذاك اليازير اللي جبتو بزاف هو اللي غنبقى ندير به الزيوت. من نبغي نرقد الزيت غنبقى نرقد به بهذاك. غادي مني غنبغي نصاوبو غنوريكم كيفاش الطريقة. واش باغيين نصاوب معكم الزيت ولا لا؟ الا بغيتو نصاوب معكم الزيت راه غنجلس هنا، جالسة غنصاوبو جالسة، وغنحط التليفون قدامي وغتشوفوا كلشي على عينيكم. عرفتي جبت واحد القباطي ديال بصح الرام ديال اليازير، بلاتي انا نوريه لكم بلاتي. هاو عرفتي شحال جبت عرام؟ هاو شفتوا، ها انتما جبتها قبطه، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة. هذا كامل خضر على مزوينات وفن. هذا كامل ان شاء الله غادي نديرو كامل، غنحيد غير هاد الورق هذا كامل. هاد الورق هو اللي غندير به الزيت اللي غنرقدو واحد البوديزه، غنرقد واحد البوديزه غنجيب، ولكن انا تنرقدو غير بسميتو، وغادي نخزنو نخمرو واحد السيمانة، وعاد غنبدا ندير به الزيوت. الا بغيتي نصاوب معكم اليازير كيفاش تندير ليه قولوها ليا، قولوا لي في كومونتيرات وطلبوا معايا الشفاء. الله يسهل عليكم، الله يرحم لكم الوالدين. الا بغيتو نوريكم، انت راهي بدات تنقية دابا. لا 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 ما تخسريش اميره، لا عافاك حبيبي، اري نوريك، اري غتنقي لكم دابا، هي بغات دابا تنقي. اري الله يرحم لك الوالدين، اري نعطيك، اري الله يحفظك، اري ماشي دابا تنوض نجيب مونينيكس ونصاوب داكشي. اري خصني نخرج نجيب الزيت، ما عنديش، خصني نجيب الزيت باش نصاوب لكم به. هادو كاملين غنصاوبهم، غنخمرهم كاملين، عاد نمشي نجيب الاعشاب اللي غنصاوب بهم الزيت، اللي غنخلط بهم الزيت اللي غنخمر. دابا فهمتوا شي حاجة؟ دابا غنخمر هذا اليازير غنخمرو، ومني غنجيب العشوب، هاد الزيت اللي غنخمر هو اللي غنصاوب به العشوب الاخرى. ما تفهموا، فهمتوا شي حاجة؟ ما فهمتوا والو. المهم غنصاوب، الا بغيتو نصاوب معكم اللي تيطيح على اختي شعرها، واللي قرا عليها الشعر، اللي مبقاش عندها الشعر. انا راه كنت قراعيت من هنا قسما بالله، راه الزيوت هما اللي نفعوني والله، حتى كنت قراعيت اقسم لكم بالله. ودابا غادي هادو لقيت البارح الجمعة مني كنت جاية في الوقفة، ملي مشيت للطبيبه وكنت جاية لقيت واحد السيد تيبيع اللبن وتيبيع هادو، عورتيني، هما اللي بقاو عنده، جبتهم بقاو عنده هادو، جبتهم خمسة هادو. غنلقيهم دابا محدهم خضرين باش ما يكرموش ليا، انا ما بغيتهمش يكرموا، بغيتهم هكا خضرين. بغيت نخمرو هكا خضر، ما بغيتوش يكرم، حيت هذاك ديال العطار ما تيعجبنيش انا، تيعجبني هذا. المهم هذا شوفوا، اللي شاف هذا الفيديو يمشي يجيب لي يازير، راه كاين دابا موجود. جيبوا لي يازير، ومني غتشوفوني كي غندير ليه ديك الساعة طبقوا الطريقة معايا. والله جيبوا لي يازير، خرجوا دابا عند مالين السواني راه تيكون عندهم، ومالين الربيع مالين النعناع. راه انا ملي كنت خدامه في ال marché كنت نجيبهم معايا من ال marché. اي حاجة دابا لقيتوها طرية والله الا زوينة. ناري بنتي طاحت هي بغات تصاوب ليا هاد. علاش بغيتي تصاوبي هادي؟ شنو بغيتي ديري؟ بغيت تنقي انت تصاوبي لهم الزيت، تصاوبي لهم الزيت الزيوت الطبيعية. والله عرفتي فن فن فن، والله حتى واعر، فن واعر. يا اختي يا اختي يا اختي فنين حمقوني والله. ولكن راه واعر والله حتى واعر الزيت ديالو. ولكن راه العشوب اللي غنجمع راه هكا ديال العشوب عرام عرام. المهم الا بغيتو ندوش على حالتي انت اختي، راه وجهي واخا بلا فلتر بلا والو راني زوينة. ها ما تقولوش شي حاجة، كاين الزين اختي، كاين مشى الزين بقاو حروف صافي. الا بغيتو نصاوبو معكم قولوها لي، غتبقى نقولها ونعاود نقولها ونعاود. والله حتى تيجي واعر. غنصاوب معكم هذا، وعاد نصاوب معكم عشان واحد بحال الماسك تبقى دير هذاك عام تكون غادا الحمام، بحال سميتو، بحال هذا انت تصاوبوا في ال pharmacie، اولا ال pharmacien اللي تتصاوبوا في الصالون، بحال الكيراتين. الا بغيتي نصاوبوا معكم نصاوبوا معكم. عقلبوا لي على الشيفه ان شاء الله غنولي لاباس ونولي نصاوب معكم هادشي اللي كنت ندير. والله حتى غنولي نصاوب معكم، غنرجع لهادشي اللي كنت نصاوب. غتفاعلوا مع الفيديوهات الله يسهل عليكم. وما تنقيش، ما بغيتش انا نخسرو دابا صحيبتي والله. شو مالك شاربه هاد الدواء؟ عرفتي ما واكله ما شاربه حتى حاجة، عرفتي شاداني السخفه وحق الله العظيم. شتي راه منفوخ ليا حنكي، شفتو؟ غتدخل عاوتاني ديك ديال البارح تقول لي بقاي تشكاي علينا، بقايش حاطين لنا السلبيات، حط لنا الايجابيات. نبقى نحط لك الشطيح اختي، صافي نبقى نحط لك الشطيح، مابقاش نحط لك السلبيات، مابقاش نقول لك انا مريضه ولا شي حاجة. نبقى نحط لك هادشي ديال الزيوت. بغيتي الزيوت تا ولا ما بغيتيهمش؟ لا ما بغيتي الزيوت ما نحطهمش لك، لا بغيتي نحطهم لك ماشي مشكل، نحطهم ولا ما نحطهمش. المهم اللي عجبك. بغيتي الشطيح، واقيلا بغيتي حتى الشطيح الروتيني، بغيتي الروتين اليومي. قولي وناري والله حتى خسراتو. حطي اري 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 اري، انا نخبيه اري بلاتي باش نصاوبو معاكم. غنحط هاد الفيديو ونصاوبو. غنديرو الزيت غنديرو الزيت غنديرو الزيت غنديرو الزيت. برافو برافو برافو. ديرو دير شمي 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 شمي، كاين المعنى ياك؟ شمي شمي، ديرو الزيت، الزيت الطبيعي، شي حاجة واعرة والله. تنوضي سيري شريه، نوضي تحركي صحيبتي سيري شريه باش نصاوب معاك. ملي نكون نصاوب معاك انت طبقية صاوبيه باش نخمرو انا وياك بدقة وحده، باش نهار بغيت نصاوب عاوتاني الزيت تنوضي تجبديه خامر. ونوضي صحيبتي نوضي، انا وريتك دابا. نوضي نوضي خرجي راه باقي الحال، نوضي جيبي هذا نخمرو انا وياك. نوضي نوضي، جالسين جالسين، نوضي صحيبتي نوضي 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 من العكز نوضي. اري انتيا ما تنقيش معايا، نوضي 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 اختي، راه باقي تنقول لك نوضي، بغيتي تنوضي نوضي صحيبتي نوضي نوضي نوضي، انا عارفك حويدكه. نوضي الزين ديالي نوضي نوضي نوضي، عارفك شعرك تيطيح. نوضي الزين، نوضي هاتي اختي والله الا راني زوينة. راه ودي نضحك معكم. الله يجيب الشفاء يا ربي لكل واحد، والله يسهل عليكم، والله ينوركم، الله يعطيكم حتى يغنيكم، الله يعطيكم صحيحتكم وضوء عويناتكم، الله يجعل ربي ينقي طريقكم من الشوك، الله يبعد عليكم شر الخلق، الله يبعد عليكم يا ربي اللي ما تتولدش، الله يحل الحزامه. حط ولا كلشي خسراتو، الله يحل حزامها يا ربي، يا ربي تحل حزامها في هذا النهار وتخرج تولد يا ربي، يا ربي يا ربي تفرحني في هذا النهار يا ربي. انا تندعي معاك، الله يجعل ربي يسهل على كل واحد، الله يبعد عليكم شر الخلق، الله يعطيكم حتى يغنيكم، الله يعطيكم ما تتمناو، الله يجعل ربي يسهل على كل واحد. يا ربي هاي غتبدا تهلل. يلا bye bye عليكم، تنحط معكم بالزيت. يلا تنموت عليكم.